القصة ديالي غتبدا نهار غادي نتزوج. غادي نتزوج وغتكون عندي واحد الضره، واحد الضره. اش غنقول لكم؟ ماشي ضره، ماشي لوسه، ماشي سوسه، ماشي كاسكروت، ماشي خبزه، ماشي عرفتو. واحد الضره، واحد العزوز، الا طلقات عليك داك الصوت ديالها كتمشي وانت حفيان، كتهرب وما كدورش باقي مزال قدامك، كتمشي تجري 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 تجري. يا الهي يا ربي ما تكونش عندكم بحال العزوز اللي عندي انا. خرجاتها مني، ما عرفتش شنو بغات تصنع مني، شنو بغات تخرج مني، واش الزيت ولا السكر ولا واك عباد الله. اش غنقول لكم؟ انا سميتي سميه، عايشه مع واحد الراجل، رجل صالح، زوج صالح، زعما ما كاين ما نقول فيه، ولكن عنده واحد مو، واحد الشريرة، واحد المشراره، وعنده واحد اختو تنسيك في الدنيا وما فيها. واحد اختو الا دارت لك شي حاجة غادي تمشي وانت حفيان، ما غاديش تدور لا هك ولا هك. عرفتوا واحد الانسانة مع من انا عايشه، زعما راه ماشي انسانه عادية ولا طبيعيه، ما عرفتش واش كيخرج لها السكر ولا كيضرب لها ال tension ولا ما عرفت. عرفتوا راه غير كتعصب كتولي سيده اخرى، كتولي بحال هزيت واحد الانسانة وحطيت واحد الجثه كبيرة وضخمه، كتبدا تغوت: جيبوا لي السكر، جيبوا لي الزيت، جيبي لي الميده، جيبي لي، حطي لي هادي، دوشي لي، غسلي لي، ديري لي الحوايج. وزعما انا راه مهليه فيها ودايره لها الخاطر وكنعاملها بحال الام ديالي. ايوا القصة غتبدا واحد النهار، انا غيجيب الضياف وغادي تطلع عليا، غتشنشن ليا راسي. انا ظريفه، انسانه ظريفه، زعما ماشي عصبيه، ماشي ما كنخسرش الخاطر ليها، كنعاملها بحال ماما وكنتعامل معاها احسن معامله. واحد النهار صوناو لينا الضياف، قالوا لنا غادي نجيو نهار الجمعه. ايوا جاو الناس، انايا دخلت كنسيق، كنقي الدار. انا حادقه صراحه، ما نشكرش لكم راسي، زعما ماشي شي انسانه اللي معفونه، ولكن راه المعفونات هما اللي بغات هاد العزوزه ديالي ما تلق ليها غير شي معفونه تخلي ليها الطبلة عامرة عامرة عامره، الطبلة عامرة بالماعن وكلشي داكشي طينوض فيها الدود. ايوا مع انا حادقه كنبرد ليها على القلب، ولكن هذاك القلب ديالها والو، واش بغى يبرد من جهتي؟ ما عرفت شنو بغات كاع تصنع فيا. ايوا جاو الضياف نهار الجمعه، جاو الضياف، بقينا مرحبا بكم مرحبا بكم. ايوا دخلوا الضياف، رحبنا بهم، مرحبا بكم زيجو. صافي دخلنا، دخلت انا الكوزينه، ما كاين غير وجد هادي، وجد هادي، وجد الشلاضه، وجد الحوت، وجد، ما خليت ما درت لهم، وجد الطاجين، وجد كلشي داكشي، وجدتو ليهم، حطيتو ليهم. الله يعطيك الصحه، الله يعطيك الصحه. الناس الضياف اللي كيعرفوا شكروا. اما عزوزتي انا كتبلق فيا عينيها وكتدور في عينيها وكتقول لي ما درتي والو، انا عندي واحد العروس ما حادقه وما دايرة وما فاعله وما تاركه، يا ربي السلامه. ايوا صافي انايا كنصبر وكنقول نشوف، عين عين شافت وعين ما شافت كما كيقولوا الناس القدام. والصبر، ما كنقول غير صبري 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 اسميه على راجلك، صبري على راجلك، صبري على راجلك. معاه والله يعمرها دار، وعزوزتي لاصقه فينا، ورا عندها دارها وعندها ولاد اخرين او شي عندهم، كتجي غير عندي انايا، مسلطه عليا انايا، عزيز عليها تجي لعندي انايا وتنكدها عليا. فين ما شفتنا فرحانين انا وياها، شي نهار خص النكد النكد النكد. ايوا صافي الناس بقاو عندنا الضياف واحد 3 ايام، دازت زوينة صراحه، تهلينا فيهم. صافي مشاو الضياف. ها السيناريو غادي يبدا هنايا، غادي تبدا تقول لي، قالت لي وعلاش درتي، وعلاش حطيتي للضياف، وعلاش درتي لهم هذا الشيء. وقدام الناس راه كتبين ديك العزوزه الظريفة الغزالة اللي تهزها وتهرب بها. ايوا قلت لها خالتي، قلت لها راه ماشي مشكل، راه الناس راه كنمشيو لعندهم حتى حنايا. قالت لي لا والو، علاش ديري هذيك وعلاش تحطي هذيك وعلاش. انا كنت مخبيه شي فاكهة وشي dessert وسميتو كاع داكشي اللي كنت مخبيه حطيتو ليهم. والناس صراحة جاو عندك خصك تهلا فيهم. ايوا من بعد منها صافي مشاو الناس، بقيت انا وياها الصداع الغواط. انا كنفيق مع ديك 11 هكذاك 10:30 كنفيق كندير الفطور، هي راه كتفيق كدير الفطور ديالها، كتقول لك لا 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 فيقي مع 8 ديال الصباح ديري. والعيالات الحادقات القادات راه دايرين وفاعلين وكيفيقوا الصباح بكري، وانت يا لاله خامره وناعسه، وانت ما كديريش، وانت هادي، وانت غير ناعسه وعاطيه على الماكلة وغادا وكتغلاضي وجهك ولا قدو قداش، يا ربي السلامه. قلت لها خالتي، قلت لها راه من حقي انني نعس، راه انايا راه كندير لك الشقة كله، كندير كلشي صراحة، ما كنخليها دير حتى حاجه، كلشي كنديرو. هي كتنوض كتوجد هذاك الفطور ديالها، كتجلس وزعما راه مهليه هي في راسها، ماشي شي انسان اللي ما مهلياش في راسها. كتلبس لك احسن لبس وكتاكل لك احسن حاجة وكتهتم لك بالبشره ديالها، ودايره حتى هي قالت لك روتين يومي وما عرفت كاع اش بغات تصنع في داك الوجه، وكوك تجاعيد من هنا وكوك. اخالتي راه كي كبرتي في العمر راه التجاعيد عادي يجيوك، والو واش هادشي ما كتفهموش والو. انا كنقول لها غير خالتي الزوينة البوغوصه الفنه. ايوا صافي دازت داك النهار الغوات وسميتو. جا راجلي من الخدمه، قال لي والو غادي نخرجك اليوم. قلت انايا بحالي بحال جميع النساء، غادي نخرج اليوم، غادي نمشي نفوج انا وراجلي الراس في الراس. قالت لي والله لا كانت ليك، والله هذيك الخرجه لا كانت ليك. ايوا يتحرم عليا وهي تجي ليا واحد الموتى حمار في الدار، حيت اصلا ولدها ما قالش ليها خرجي معانا. قال لي راه غادي غنخرج انا وياها، غادي نمشيو ندورو شويه، غتقدا شي حاجة خاصها. وهي تشعل، دارت دوك البولاط الحمرين فوق ريوسها وهي تقول واك عباد الله. دارت واحد جوج حمضات قشراتهم وهي ديرهم من الجهة اليمنى والجهة اليسرى، وعقدت عليهم واحد الزيف، وهي تولي دايرة بحال ديك السيدة اللي غادي تموت، وهي راه غير الصباح كانت بخير وعلى خير، وكتغوت ودايره صباعها في ودنيها وتقول لي لا، وتقول وليدي، وتقول جاني بوزلوم، جاني ال sciatique، جاني الظهر كيضرني، البرد في الحلاقم، العينين خرجوا، ما تلات كتشوف. قالت لك هي كلشي الامراض طاحوا عليها في ذاك النهار اللي حنا بغينا نخرجوا. ما تلات كتشوف، عينيها خرجوا، حجبانها حيدوا، ما عرفت كاع. بدات كتجبد لينا ولدها مسكين عزيزه عليه، كتقطر ليه من عينيه، ما كيبغيش شي حاجة تخسر ليها خاطرها ولا مو يسمعها مريضه ولا شي حاجه. والو هزها وقال لها والو غادي نديك السبيطار. قالت لي لا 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 وليدي، انا بغيت غير اللي قابلني، وانتم غادي تخرجوا وتخليوني انا بوحدي، وانايا شكون غادي يقابلني؟ ودارت لينا فيها موت احمر. السيدة قالت لك بغات تموت صافي، ولات كتقول لي غادي راه الا مشيت خرجت راه غادي تجي غتلقاني وليدي، غادي تدفني غدا، غادي تدفني وغادي تاكل عليا الكسكسو وغادي. بدات كتقص، بدات كتالف وكتقول قصص من الخيال. عرفتو كون عطاوها قصة تكتبها كون كتبات علينا قصة خياليه. صافي حنايا درنا بالناقص كاع. قلت لي انايا ما كاين ما ندير في هذه الخرجه، حرمتها علينا. داكشي فاش تقول لك وليدي سير الله يسهل عليك، خرج دور انت ومرتك، سيروا فوجوا. لا، حنا ما خصناش نفوجوا، حنا هما دوك الناس اللي خاصنا نجلسوا حداها ونقابلوها واخا ما مريضه. هي كتولي كتنطر وكتولي كتشطخ في الارض وكدير صباعها في ودنيها وتقول لك واك واك عباد الله انا كنموت، الموت جاتني. بداو كيبانوا ليا كاع دوك الناس اللي ميتين، كتبدا كتجبدهم لينا فين ما بغينا نديرو شي حاجة ولا نديرو شي خرجه. هكذا كيوقع لينا، ماشي غير انا اللي كيوقع ليا بحال هكذا، كاينين الناس بحالي، غير الله يصبركم وصافي. ايوا صافي هزيت انايا، هزيت دوك الماعن، مشيت غسلتهم. قلت لي صافي ماشي مشكل، حنا ما خارجينش كاع، بالناقص نجلسو نقابلو الوالدة ديالك راه عيانه ومريضه. ايوا واش عندنا التلفازه، بدينا كنتفرجوا في الماتش شوية وهي تولي السيدة واحدة اخرى، ولات بصحتها بخير، غير عرفاتنا ما خارجين تحيد دوك الحمضات اللي كاينين في راسها، حيدت داك الزيف وهي تولي ديك الانسانة الانيقه. بدات تقول لينا عمروا لي اتاي، حطوا الحلوه، حنا اجو نجمعوا، اجو نديروا، اجو نفعلوا. يا خالتي يلاه بديتي تجمعي، وحنا فاش كنا خارجين وكنا ناويين نخرجوا، قالت لك السيدة بتعيش رومانسية مع زوجها وهي دايرة لنا موت احمر. صافي مشينا، قلنا ماشي مشكل، صافي سالا النهار، سالا النهار بهاد الحكايه. مشينا نهار الاخر، قلنا غادي نمشيو عند لوستي. لوستي السوسه اللي كثر منها، قالت لمها ما تعرفي والو. عرفتو كضحك لك واحد الضحكة كتبين لك سن ديال العقل، وغير كدور وجهك هاك ولا هايك وكتبدا عليك: عرفتي فلانه، عرفتي الفعله، عرفتي الطركه، عرفتي عروسنا، عرفتي اش دايره، عرفتي دايرة السحور لخويا، عرفتي. وكتبدا كتقول شي حوايج انا كاع ما عرفت منين كتجبدهم. كنولي كنقول واش ندب هك ولا هك. كنقول ماشي مشكل، هاد الشيء اللي عطى فيهم الله، جابني الله مع عائلة هبيله حمقى مسطيه مقطعه الوراق، ما عندي ما ندير من غير الصبر. ايوا مشينا عند هاد لوستي، رحبت بينا. الصراحة هي كترحب ولكن عندها واحد اللسان قوي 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 قوي، واحد اللسان كتخرج منه غير العسل. ايوا دخلنا، مرحبا بكم مرحبا بكم، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير؟ ايوا ما خرجتو فين؟ ما سافرتو فين؟ داك النوع اللي كيقول لك خرجتو فين؟ ما سافرتو فين؟ والصيف قريب وهادي وشنو هو ال programme؟ قلت لها اختي، قلت لها ما عرفتش ال programme، خوك مازال ما دار معايا حتى programme، احنا جالسين ناعسين شاخرين في الدار، هو مع الخدمة والدار، انايا مع الدار والكوزينه. ايوا قالت لي ما غاديش تخرجوا معكم ماما؟ قلت لها مازال ما عرفنا، ماما كرا عيانه ومريضه. قالت لي لا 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 لا، ماما ما مريضه والو، الا خرجت تفوج غادي يرجع فيها الروح وغتولي بخير وعلى خير. ايوا قلت لها انايا مع ديك النية اللي فيا وداك الهبال والحماق والتسطيع، قلت لها ماشي مشكل، قلت لها نخرجوا علاش لا، قلت لها واخا غير تي كتاب. ايوا دازت المده، اقترحتها انا على راجلي، قلت ليه غادي نخرجوا نفوجوا ونمشيو نسافروا. قال لي والوالدة شكون اللي غادي يقابلها؟ قلت ليه غادي نديوها كاع، نديوها معنا حتى يتفوج تبرد على قلبها، راه الا ما مشات غادي تسطى لينا. قال لي الوالدة ديالي راه ماشي ديال الخروج، راه غادي تنكدها. تنكدها علينا. قلت ليه لا، قلت ليه الوالدة ديالك، قلت ليه راه الا خرجات وفوجات تقدر ترجع بنفسية جديدة وغادي تدير عقلها وتبدل شويه. قال لي انا امي وكان عرفها وتقول واش غتبدل. قلت ليه لا. المهم بقيت على الراجل حتى جينا مع الوالده، مشينا سافرنا، جينا الوالدة ديالو، سافرنا. خالتي اش خصك، خالتي هادي، خالتي هادي، وهي من داك النوع السلطوي، هي اللي قالت لك هادي خضراء هادي خضراء، هادي حمراء هادي حمراء، هادي زرقاء هادي زرقاء، هذا مسخ مسخ، ما تزيديش معها الهضره. انا هي كتقول لي هكذا كنقلب وكنولي كنقول لها هي نعم السي نعم لالا، صافي ما نزيدش معها الهضرة حيت عارفه ما غاديش نتفاهم انا وياها، هي كتشرق وانا كنغرب. صافي مشينا بحالنا بحال جميع الناس. قالت لك بتدوز عطله الصيف. ايوا جي لك السيناريو الموالي اللي غادي دوز علينا هاد خالتي. مشينا غندوزو عطله الصيف وهي دير لينا، قالت لك اسيدي واحد النهار طلع ليها ال tension، طلع ليا ال tension رجلي وانا ما كنقد نتمشى وانا حركوني وانا هادي وانا عرفتو شي دري صغير الا عندك في الدار بحال هكذاك الا يلا كيتعلم يتمشى. قالت لك انا حركيني بين نتمشى وانا دوشي ليا وانا وكليني وانا شربيني وانا الا بغات غير تنعس اري ليا هادي اري ليا هادي اري ليا هادي، ما تخليك على خاطرك. ما عشنا ما خرجنا ما فوجنا والو، جلسنا مقابلين هذيك خالتي اري ليا هادي اري، نكداتها علينا في داك السفر. اللي بغى يخرج يخرج هو وراجلو، ما يدي معاه عزايز، ما يدي معاه دوسات، ما يدي معاه حتى حد، يخرج هو وراجلو. تخرجي انت وراجلك بدلي جو، اللي بغى يتقلق يتقلق. من الاخر هادشي اللي استفدت، اللي بغى يتقلق يتقلق. ما تنساونيش في abonner وما تنساونيش في شي تعليق زوين يكون بحالكم.